انا اصلي اول ما نزلت الموقع انا والباشا الوزير وانا شايف الواد عمال بتنطط كده زي فرق عروس. ببص للولا لقيته ماسك في ايده ايه، مدفع رشاش. مدفع ايه؟ رشاش. 7260 نص آلة. ده غير بقى اول ما استعملت في الهند سنه 1882. ببص للواد ايه، بصات ثاقبه كده. البصات الثاقبه دهيا عملت للواد استباحه النفساوي. الاستباحه النفساوي خلت الواد يترد ويرتبك كده اتهز. الواد في هزته ايديه رجعت على الزناد، راح ضغط الطلقه طلعت. سرعه بقى الطلقه دي بتبقى ايه، زي سرعه الصوت، يعني زي ما تقول يا ابو الفتوح. اوح دي هي طلعت الصوت، يبقى الطلقه طلعت في ايه؟ اوه. اوح. انا شايف الواد الطلقه وهي جايه، ورحت انا عامل سبرنت سمرسول باك اوت وعامل صباعي كده زي العرضه بتاعت الجون، وخدت الطلقه في ايدي من على دماغ معاه الوزير في صباعي ده. فين؟ في صباعك ده. حصل هلا ومرة والناس هللت والدنيا قامت. قمت جاري الولد، جرينا في ارض شاسعه. اتابع الواد كان مستناه ايه، هليكوبتر. بصيت للسواق بتاع الهليكوبتر، رحت عامل له ايه، بصيت ثقيبه استباحه النفساوي. الواد اتهز راح طلع بالطياره هو كمان. الواد الصغير بقى اللي كان تحت اتعلق في الطياره، رحت انا متعلق في الولا ورحنا نازلين في النيل. نزلنا في النيل وعمنا لحد ما وصلنا للمالح. واحنا بقى بنعوم، الواد كان قدامي بيعوم كده، فكان فيه ايه، مركب من اللي بيحصل عليه الرقص فالست بتقول لك ايه، قاعده بترقص وبتاع، فبتقول مش قادره تنام على نفسي عزت. قلت لها يا وليه عزت مين وبتاع مين؟ بلد في ايه ولا في ايه، خش جوه خش جوه استر نفسك اهي. فضلنا نعوم لحد ما وصلنا في الملح في اسكندريه، كانت مستناها تحت غواصه. الواد نزل في الغواصه، رحت انا نازل ورا الولد، قلت له تعال تعال ما تخافش، تعال تعال، اديت له الامان. السلام عليكم. النهارده يعني جايين نتكلم مع بعض ان شاء الله عن الفالنتاين. المهم لقيت البنت بتكلمني امبارح، فبتقول لي انزل يا حبيبي عايز اشوفك وبتاع، فنزلت. فلقيتها جايبه لي كده هديه على فانوس على شكل قلب، بيقول لي هابي فالنتاين. قلت له ماشي هابي فالنتاين هابي فالنتاين، ما سمعتش عنه قبل كده، انا لسه عارف البنت من شهرين ثلاثه. فقالت لي امال فين الفالنتاين بتاعتك؟ قلت لها لا انا مش بتاع فالنتاين. قالت لي انا كنت سنجل قبل ما تعرفني، وابويا هو اللي كان البوي فريند بتاعي، وكان بيجيب لي فالنتاين على طول. قلت لها ماشي ابوك ويجيب لك، وبعدين خد هنا. ابوك مين يا بت؟ ابوك مين يا بت؟ عبد رفا بقى بابا، ده انت يا بت ابوك كان بيخش عليكم بلوح التلج يقول لكم يلا يا عيال جبت لكم الايس كريم. ابوك مين؟ ابوك كان بيقعد قدام الام بي سي 2 يقول انا امتى بقى ارجع مصر، كان بيجيب لك فالنتاين. ليه كنتوا قاعدين في الولايات المتحده. عدينا الهديه، فقالت لي عايز احضر ايه، حفله عمرو دياب. قلت لها حفله عمرو دياب؟ اللي التذكره فيها ب 7000 جنيه، اللي ما بيحضرهاش غير اثرياء القوم. احنا قوم بس لسه ما بدناش اثرياء. انا يا اخي يا بت اوديك حفله العب سلام، تتكت لحمه شيبه وطالع واحد طالع من السجن جاي جامله، حفله لسعيد الهوا واحمد التباع. ما هو عمرو دياب ده احنا اخرنا يا بت في عمرو دياب. قالت لي قول، والاغنيه الجايه لو قلت له قول وخلاص على كده. خلصنا من الحفلات وبتاع فايه، قالت لي عايز اتعشى بره. قلت لها ماشي. خدتها نتعشى بره، وقفنا ربع ساعه على الباب، ما مطعم انجليزي في انجليزي، عشان تختار الترابيزه بتاعت سعادتها. فقعدنا على الترابيزه، المتر جه 2 منيو ورماهم. فهي بقى قعدت بقى تقرا في الاصناف وانا اقرا في الاسعار، حاجه تجيب الضغط يا عم. المهم بصت للمتر كده وقالت له ايه، بيف ستيك. ماشي، بيف يعني لحمه، ستيك يعني ستيك. وهي قاعده تقول انا عامله دايت عامله دايت، وهتضرب حته لحمه لوحدها وعامله دايت. فقالت لي تاخد ايه، قلت لها نص فرخه مشويه روست تشيكن انجليزي من انجليزي هبهدلك. فالمتر خد الاوردر وجه بالسرعه بتاعت العيال بتوع التنس دول اللي ما بتلحقش تشوفهم. فقلت جايز يكون الاكل يجي ولا حاجه. فقال لي تشرب حاجه؟ قلت له انت مالك يا عم، انا مش شارب حاجه قبل الاكل، احنا جايين ناكل بس. فهي بصت له كده وقالت له ايه، انا هاخد ليمون بالنعناع. ليمون بالنعناع. قال لي تشرب حاجه يا فندم؟ قلت له اسود. قال لي نعم شاي اسود. قال لي باكت؟ قلت له لا لا، اما انت ما تجيبليش شويه ميه على فتله وتقول لي شاي، ما 40 جنيه يا عم هيدفعوا في طلبين ما لهمش اي لازمه. المهم جاب الحاجه وجاب ازازه ميه. فقلت له لا انا متفق معاك ان في كل دير بره هناكل ونطلع نشرب وندعي للراجل والراجل يدعي. 13 جنيه ميه يا عم ملهمش اي لازمه. المهم كلنا وبتاع، لقيته برضو الواد جاي بنفس السرعه، تاخده حلو بعد الاكل. قلت له لا انا الثانويه بتاع جوز خالتي النهارده ومش عايز حلو.
فهي بصت للواد كده وقالت له انا هاخد شوكولاته لافا. اه هي قالت لافا من هنا، وانا دماغي لفت من هنا على سعر اللافا في المنيو. 33 جنيه يا عم، 33 جنيه. المهم الواد جاب الشوكولاته حطها قدامها، بصراحه الشوكولاته بتدخن، شكلها حلو. رحت ضاربها لها على طول. قلت لها انت من ساعه لما قعدتي وقاعده تقول انا عامله دايت ومش عامله دايت، والشوكولاته اللي قدامك دي بتدخن، وانت ضاربه 2 كنز وحته لحمه لوالدي لوحدك، والشوكولاته دي غلط عليك. قالت لي صديت نفسي. قلت لها وفتحت نفسي وقمت شادد الطبق ورافعه يا عم. ما 33 جنيه فلوس حلال، يالا فلوس حلال. المهم المتر جه فقال لي الحساب، اه 264 جنيه. النقطة دي مش مهمة. ببص انا في الاوردر لقيته كاتب لي ايه، ازازة مية 13 جنيه. قلت له لا، انا قلت لك اللي احنا هنشرب من الكولدير من بره الازازة دي ما اتفتحتش. قال لي ما حضرتك قمت رحت الحمام الانسة فتحت الازازة. قلت له اه فتحت الازازة. ايه يا اختي فتحت الازازة ليه؟ قالت لي اصل انا عاملة دايت. دايت ايه؟ دايت ده انت ضاربه 2 كنز لوحدك وازازه ميه وتقول لي عامله دايت؟ ليه بتغسلي كده؟ بتغسلي كده يا بنت المندن؟ ده انا غلطان اصلا. انا خدت اقعد جنبهم بشيل لها الزباله واغسل لها المواعين واقوم انا اخد ال 264 جنيه. شاء الله عنك ما طفحتك. انا مالي، كان مال انا ومال الفالنتاين ومال النيله. اوعى يا ابني انت تسكت.